سلام، كيفكم؟ اليوم عندي بورد غسالة اوتوماتيك. اوكي، مضروبة على الكهرباء. عادة اي بورد الكترونية لتاخد كهرباء، من قبل كانوا يحطوا ترانس 220 12 او شيء، هلا صار يساووا دارة الكترونية. اوكي، هون بطل صار يحطوا فيزات، حاطين الريزيستانس 30 اوم 33 اوم، حاطينها محل الفيوز، هي هون كانت عاطلة. بيجي عبر دايود اثنين كاباستر 450 فولت، وعندك هاي الاي سي بتاعت الترانس بتطلع 12 او 15 او 5 حسب. يعني هاي الدارة هون هي بتحول 220 وبتعطي البورد الالكترونية الثاني. اللي كان عندي انه هاي عاملة كور سيركت، ماشي، يكون انتم شاطرين على شغل الساعة. عاطي 40 اوم، هي لازم تعطي عادي، حطيت على الكاباستر اعطاني مثل زمور، ماشي، يعني مضروب المجموع. عندي بورد انا قديمة لغسالة تانية، هذه عطلة غير شيء، ثاقبت نفس التوصيل. انا دايما بشوف نفس التوصيل، شغلتي انا هيك بحط معادلات لالون، نفس الان نفس الاوت نفس كل شيء، عدلته ركبتها هون ومشي حالها. مشان نعرف اذا ما كنا نعرف وين مدخل الكهرباء، انا الزلمه هون ما جايب الفيش كهرباء، في هون اسمه فايرستر، هذا اللي بيجي حماية ال 220. نطلع من هون بنلاقي اجر رايحه على الريزستانس اللي قلنا هي فيوز، ماشي، والاجر الثاني رايحه على البارد للكاباستر، يعني هول هن مدخل الكهرباء، ماشي.